السلام عليكم، واخيرا في فيديو طويل النهارده هنتكلم عن اهم 10 حاجات محتاج تعرفهم قبل ما تدخل ثالثه ثانوي. في البدايه اعرفكم بنفسي، انا عابد بدرس في كليه الطب جامعه الازهر، والحمد لله في ثالثه ثانوي كنت من اوائل محافظه دمياط، وحاليا من اوائل الدفعه عندنا. بقول لك كده عشان الكلام اللي انا اقوله لك النهارده ده بالفعل تجارب شخصيه وحاجات انا كنت ماشي عليها، مش كلام انشا ومش كلام مجمعه، ده بالعكس ده خطوات، وكان نفسي حد يقول لي الكلام ده قبل ما ادخل ثالثه ثانوي. فتعال نتكلم عن اهم 10 حاجات لازم أن تكون عارفهم قبل ما تدخل ثالثة ثانوي، وهنتكلم عنهم من الأهم إلى الأقل أهمية. فأول حاجة وهي الدعاء. الدعاء من أهم الحاجات إنك محتاجها في ثالثة ثانوي. محتاج تدعي ربنا كتير جدا في إن هو يعينك ويوفقك ويوصلك للكلية اللي أنت نفسك فيها، لأن بدون الدعاء وبدون توفيق ربنا أنت عمرك ما توصل للكلية اللي أنت عاوزها، مهما اجتهدت ومهما سعيت ومهما كنت ذكي. كل ده عمره ما هيوصلك لوحده للكلية اللي انت نفسك فيها. وكمان الدعاء ده الحاجة الوحيدة اللي ممكن تغير القدر. يعني لو ربنا كان كاتب عنده انك هتدخل كلية غير الكلية اللي انت نفسك فيها، الدعاء ده الحاجة الوحيدة اللي ممكن تغير ده. الدعاء الحاجة الوحيدة اللي ممكن تدخلك الكلية وانت مش مكتوب لك انك تدخل الكلية دي، لان النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يزيد في العمر الا البر ولا يرد القدر الا الدعاء. فالدعاء ده هو الحاجة الوحيدة اللي ممكن تغير في القدر. فانت محتاج تدعي ربنا كتير جدا في اوقات كتير جدا. خليك لحوح في الدعاء، يعني ادعي ربنا كتير جدا في كل صلاة. ادعي ربنا ما بين الأذان والإقامة. ادعي ربنا ما بين صلاة العصر وصلاة المغرب. ادعي ربنا في قيام الليل. ادعي ربنا في كل الأوقات. خليك لحوح في الدعاء، والإلحاح في الدعاء هي إن شاء الله يستجيب للدعاء بتاعك. تاني حاجة وهي إنك تقفل الموبايل بتاعك. ولو هقولك إن دي أهم نصيحة أنت محتاج تعملها في السنة دي، صدقني الموبايل مش بس بيضيع وقتك، ولكن ده بيستهلك جزء كبير جدا من الطاقة بتاعتك، وكمان بيشتتك ذهنيا. فنصيحتي ليك اقفل الموبايل بتاعك، ومش هيجرى أي حاجة مهمة. ومش بس إنك تقفل سوشيال ميديا، يعني مش يكون معاك الموبايل وتقول أنا همسح السوشيال ميديا كلها ومش هفتح أي حاجة، لأ. ابعد الموبايل عنك خالص. وهتقول لي طب لو عايز اسمع حاجة على اليوتيوب او عايز اسمع حاجة على منصة، مفيش مانع انك تتطفل على اي حد من البيت على الموبايل بتاعه. اتفرج على اليوتيوب زي ما انت عاوز، اتفرج على اي منصة، بس بلاش الموبايل بتاعك. صدقني انت ممكن تستبدله بموبايل زي ده، وده هيكون اهم حاجة في السنة دي. ومش هتعرف تأثير النصيحة دي غير بعد ثالثة ثانوي. فصدقني لو هقولك اهم نصيحة تاخد بها بالفيديو ده فهي هتكون دي: ما تترددش انك تقفل الموبايل بتاعك. اديه لاي حد في البيت وقول له ادهوني بعد ثالثه ثانوي، واستبدله بموبايل زي ده. ولو كنت محتاج انك تتفرج على حاجه على اليوتيوب او محتاج انك تتفرج على حاجه على منصه معينه، ممكن تتطفل على اي حد في البيت، اتفرج عليه الساعه او الساعتين في اليوم، مفيش حد هيقول لك لا. كله هيبقى محتاج ان هو يساعدك، مش كله هيكون في خدمتك، بس انت خليك قد المسؤولية واقفل الموبايل بتاعك. تالت حاجة وهي انك محتاج تنظم الوقت بتاعك، بمعنى انك لازم تكون محدد انت هتذاكر كام ساعة في اليوم. ولو سألتني انا هذاكر كام ساعة في اليوم، اقول لك هو بيختلف من شخص للتاني، ولكن كمتوسط انت محتاج تذاكر من 8 ساعات ل 10 ساعات في اليوم. لازم تكون مقسمهم على فترات. يعني مثلا لو هتذاكر 8 ساعات في اليوم تخلي 8 4 ساعات الصبح، وتخلي الاربع ساعات التانيين اخر النهار، او تخلي 4 ساعات الصبح والاربع ساعات التانيين تقسمهم خلال اليوم. تاني حاجة وهي انك تنظم وقت الدروس بتاعتك، بحيث انك تخلي وقت الدروس كلها ورا بعض خلال اليوم، بحيث انك ما تضيعش وقت ما بين الدروس، لان الوقت بتاعك في السنة دي بالذات انت محتاج للوقت جدا جدا جدا. ودي يعتبر اغلى حاجة عندك في السنة دي. فمهما كان الدرس اللي انت رايحه، او مهما كان المدرس انت بتاخد عنده، مش اغلى من الوقت بتاعك. صدقني نظم وقتك خلال السنة دي، الوقت ده يعتبر أهم حاجة في السنة دي. رابع حاجة وهي إنك تحط خطة واضحة لليوم ده وخطة واضحة للأسبوع بالكامل. إنك لازم تكون محدد من على بالليل أنت هتذاكر إيه بكرة، وهتذاكر كام مادة، وهتذاكر إيه الأول، وهتخلي إيه آخر النهار. صدقني ديتي هتفرق معاك جدا جدا جدا. حط خطة واضحة للأسبوع بحيث تكون محدد إيه اللي محتاج يتراجع خلال الأسبوع ده، عشان تبقى تظبطه في يوم معين خلال الأسبوع. يعني مثلا أنت عندك مادة مثلا شابتر في مادة الكيمياء، فالشابتر الأول ده محتاج يتراجع لأن بدأ يتنسى.
فانت تكون حاطه في الحسبان، بحيث انك اما يجي يوم تقوم حاطه مثلا في الخطة بتاعت اليوم ده، انا هذاكر النهاردة الباب بتاع الكيمياء. خلاص الموضوع انك لازم تكون محدد انت هتذاكر ايه في اليوم ده من على بالليل، ولازم تكون محدد انت في حاجة مثلا محتاجة تتراجع في الاسبوع، او في حاجة اتنست ومحتاجة تتراجع الاسبوع ده ولا لا. وفي الفيديو الجاي هقولك ازاي تعمل خطة دراسة منظمة وخطة دراسة مناسبة خلال السنة، لان مش كل فترة في السنة بيكون لها نفس خطة المذاكرة. فلو انت لسه ما عملتش اشتراك في القناة ولسه ما عملتش لايك للفيديو ده، فانزل اعمل اشتراك واعمل لايك للفيديو، عشان كل اللي جاي ان شاء الله هيكون مفيد جدا جدا جدا. وخامس حاجة هنتكلم عنها وهي الدروس. فهتيجي تسألني اخد درس واحد ولا اخد درسين؟ انا رأيي الشخصي انك تاخد درس واحد بس في كل مادة، لان كل مدرس بيكون له طريقة، كل مدرس بيكون ليه اسلوب في الشرح. فما تشتتش نفسك مع كل مدرس. انت لو خدت عن درس واحد واجتهدت انت في الوقت التاني بدل ما تاخد في درس تاني، هيكون افضل بكتير جدا انك تاخد درسين وتقعد تذاكر لده وتقعد تذاكر لده وتقعد تشتت نفسك في اكتر من جهة. ولكن لو انت ضعيف في مادة معينة ممكن تاخد لها درس تاني بحيث انك تقوي نفسك في المادة دي. تاني سؤال بالنسبة للدروس وهي هل اخد في سنتر ولا اخد اونلاين؟ هقول لك برأيي الشخصي انت ما ينفعش تاخد اونلاين لوحده، بمعنى ان لازم تكون بتاخد في سنتر. لازم أن يكون في مدرس بيتابع معاك، مدرس تنزل تمتحن، مدرس يجبرك على المذاكرة، مدرس يسألك بعد كل حصة، مدرس يتابع معاك لو في حاجة واقفة معاك أو في مسائل مش عارف تحلها هو يفهمها لك. ولكن لو في مثلا مادة معينة، اللي أنا كنت بقولك فيها مادة معينة أنت ضعيف في مادة معينة ونزلت تاخد سنتر ولسه حاسس إن لسه في خلل في المادة دي، ممكن وفي مدرس شاطر أونلاين ممكن تبدأ تاخد أونلاين مع المدرس ده. لو أنت بتاخد في سنتر وفي درس معين أنت مش فاهمه كويس، ممكن تبدأ تشوفه على اليوتيوب أو ممكن تشوفه من مدرس تاني على منصة معينة. تالت سؤال بالنسبة للدروس، وهل في مدرس مثلا، لو في مدرس عندكم مدرس خارق للعادة، مدرس جاي من كوكب تاني، لو أخدت عند المدرس ده احتمال إن أنا أجيب 102% من 100%، بس في مشكلة إن أنا هضيع مثلا ساعتين قبل الدرس وساعة بعد الدرس. هقولك لأ، مش عايزين 102% وإحنا عايزين بس 95. هقولك والله المدرس اللي هيضيع وقتك مش مهم المدرس ده خالص، انت ممكن تعوضه عند مدرس تاني، بس الوقت بتاعك ما تضيعوش. صدقني الوقت بتاعك اهم من اي حاجة. حتى المدرس اللي انت كنت بتاخد عنده شاطر بس مضيع لك وقتك، لا، انت وقتك اهم من الدرس. سادس حاجة هنتكلم عنها وهي الحل الكتير، بمعنى ان كل درس هتذاكره لازم تحل بعديه. حتى لو الاسئلة دي انت حلتها 100 مرة قبل كده لازم انت تحلها تاني. وكمان كل ما تخلص وحدة أو كل ما تخلص شابتر معين تبدأ تحل على الشابتر بالكامل. لو في حد أكبر منك تعرفه، جيب البوكلت بتاعه وجيب الكتب بتاعته بحيث إنك تحل فيها، لأن البوكلتات بتتأخر والبوكلتات دي بيبقى فيها اختبارات على كل وحدة واختبارات على واحد متراكمة، فديتي نقطة هتفرق معاك جدا. سابع حاجة هنتكلم عنها وهي الاجتهاد. انت حرفيا في السنة دي محتاج تبذل كل اللي انت تقدر عليه، وكمان تزود على اللي انت تقدر على حتة، يعني تبذل كل اللي انت تقدر عليه وتزود فوق حتة كمان. تامن حاجة وهي انك تحدد هدفك. لو انت وصلت لحد هنا وانت لسه مش محدد هدفك وكمان مش عامل اشتراك في القناة، فأحب أقولك إن كل اللي فات ده في الفاضي، لأن أنت لازم تكون داخل السنة بعقلية إن السنة دي هي إن شاء الله اللي هتوصلني بهدفي، سواء باجتهادي فأنا هبذل كل اللي أنا أقدر عليه وهزود فوق كمان، أو بقدرة ربنا إن هو لو كان رايد إن أنا هدخل حاجة غير اللي أنا عاوزها، فإن شاء الله بكتر الدعاء بتاعي أنا هغير القدر ده وإن شاء الله هوصل للهدف بتاعي. لازم أن تكون داخل بالعقلية دي إن شاء الله السنة دي هي اللي هتوصلني للهدف بتاعي. أنا بقالي حوالي 12 سنة أو 11 سنة عمال أدرس عشان السنة دي، فالسنة دي هي اللي هتوصلني للهدف بتاعي. لازم أن تكون داخل بالعقلية دي، ما تبقاش داخل بعقلية أنا إن شاء الله هجتهد وهبذل كل اللي أنا أقدر عليه وإن شاء الله كل اللي هيجيبه ربنا حلو. هو إن شاء الله كل اللي ربنا هيجيبه حلو، بس ده بعد ما أنت تبذل مجهودك وبعد ما تحدد هدفك، بعد ما أنت تدعي وتعمل كل اللي عليك، وفي آخر السنة لو ربنا
ما جابش اللي انت عاوزه، فتأكد مليون في المية ان اللي ربنا يختاره لك احسن من اللي انت كنت بتدعي بيه، واحسن من اللي انت كنت بتجتهد عشانه. ولكن لازم أن تكون داخل ان شاء الله في السنة دي هوصل لهدفي، ان شاء الله هوصل للي انا عاوزه، سواء باجتهادي او بكثرة الدعاء بتاعي. تاسع حاجة والحاجة اللي قبل الأخيرة هي إنك تظبط نومك بحيث إنك ما تقلش عن 5 ساعات في اليوم، ويفضل إن هما يكونوا 5 ساعات متصلين، ويفضل إن هما يكونوا بالليل. 10 حاجة وآخر حاجة وهي الصحاب، بمعنى إنك ابعد عن صحابك اللي هيضيعوا وقتك. يعني لو صحابك هيضيعوا لك وقتك، يفضل إنك خليها في السنة دي يا دوب إنك سلامات بس. تاني حاجة وهي صحابك إن هي الناس المحبطة، أو صحابك أو الناس المحبطة بشكل عموما، الناس اللي هي تقعد تقول لك يعني أنت هتعمل حاجة غير اللي قبلك عملوها، ده شوف اللي قبلك كانوا إزاي، ده كانوا أشطر منك وما لحقوش. لا، وإيه المانع يعني اللي أنا أعمل حاجة اللي قبلي ما عملهوش، وأكون أول واحد عمل الحاجة دي. تالت حاجة وهي بالنسبة للصحاب برضو، وهي ما تبقاش من الناس اللي هي تقعد تذاكر وتطلع تروح تقول لاصحابها انا مش عارف اذاكر، ده مش عارف ايه صعب، ده مش عارف ايه. ما تبقاش من الناس دي. ولو في حد من صحابك من النوع ده، ان هو يقعد يصعب على اللي حواليه، وهو بيكون بيذاكر بحلو وبيكون الدنيا ماشية معاه حلوة، ويفضل يصعب على اللي حواليه، ده بيأثر نفسيا على الأشخاص. فابعد عن أي حد من النوع ده، وحاول اصلا ما تتكلمش عن مذاكرتك مع حد، سواء حلوة او وحشة. ولو وحشة حاول تستعين بحد اكبر منك، ما هوش زميلك. استعين بحد اكبر منك يساعدك ويوجهك، ولكن ابعد عن زمايلك. اولا هم زيهم زيك اول تجربة ليهم. ثانيا ان هو ممكن بدل ما ينفعك يضرك، سواء هو قاصد او مش قاصد. وكده يكون وصلنا لاخر الفيديو. ولو لسه ما عملتش اشتراك للقناه ولايك للفيديو ده، بتعمل ده لان ده هيساعدنا ان احنا نكمل. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.